كنا صغار، تكبر فينا نكبر فيك ونكمل معنا المشوار. بتحكي عن ماضي أجدادي، فيك الأمل لكل ولادي. أنت يا نشيد بلادي ومكلل نحن بالغار. لنا الفخر أنه الأطفال من الأطفال السوريين المبدعين، وحقيقة يعني أثبتوا على أنه الإبداع السوري قائم يعني، وعم بيغنوا حلمهم ومحبتهم لسوريا، الوطن والأم والبلد المستقبل. وراح تسمعوا هلأ كلمات يعني ما بيحكيها غير إنسان صادق بانتمائه، وبيعبر عن انتمائه بالعفوية، عفوية الأطفال ومهنية المحترفين إن شاء الله. نحن جيل المستقبل، نحن اللي لازم ندافع عن أرضنا، نحن اللي لازم ناخذ من أجدادنا وآبائنا الشيء الكويس والمظبوط لحتى نحن نخلده للتاريخ. بدها شجاعة وبدها جرأة، ومو أي حدا بيقدر يوقف على المسرح، بدها تدريب. هلا نحن عملنا مجموعات لنقدمها اليوم بالاحتفال، وفي بابا وماما هن ساعدونا على كل شيء عملناه.